بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبأ وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء سرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ